يا الميمه يا الميمه، واحد ممنع من لسانها. كي هي كي راجلها طاح الحق صبغطاه. فريدة، خبريني بشريني كيف راكي انت والتوفيق، ياك ça va mieux؟ علاه كنا ça va pas؟ ماشي انا اللي نقول، انا منين تحبيني نعرف؟ الناس تهضر. واش يقولوا الناس يا لاله؟ تفضل خويا، ما تحشم مني انا. سبحان الله، ونقول لي مازال تخاف منها ولا مازال لك تعرف منها؟ ها؟ واش انا الكلام هذا سيدي؟ واش انا الهضرة هذه؟ يا روح البركة، انا وحدنا مجمع اخر. كيفاه نقول برك هذا؟ يا كيفاه نقول؟ ما تعرفنيش انا انت، عرفتني اليوم ولا كيفاش؟ من وقتاش تعرفني؟ تعرفني انا نخاف، انا تعرفني انا نتلعب، على بالك انا كي ندخل للدار انا الكل في الكل، واحد ما يتنفس معايا، انا كي ندخل نسرح في الدار برك، كي نقعد في الباب ونحط يدي في الباب وندير تموت، ما بقاش عينيها ما تهزمش، تدوب كي الشمعة. إما لا حابة تعرفي واش راهم يقولوا الناس يا فريدة حبيبتي، لو كان ماشي قلبي عليك أنا ما نعاودلكش الهضرة. راهم يقولوا الناس ماشي أنا، راكي تعرفي حبيبتك نوال، ما تزيد ما تنقص، أنا كون ماشي نحبك وقلبي عليك، واش الثاني؟ علاه نعاود لك في الهضرة؟ راهم يقولوا يا فريدة باللي انتي والتوفيق الدواس كل يوم وحسكم طالع لبرا والجيران تدخل في روحها، راهم يقولوا ماشي انا فريدة، وراهم يقولوا باللي زعما ماشي التوفيق، قالك توفيق عاقل، قالك انت يا فريدة اللي تحبي تمشي على باكات. انا وتوفيق ديما في الدواس ونحقر فيه انا ونحب نمشيها على باكات. انا كي تخزري فيا هكذا فريدة ما كيش مامنتني؟ لا لا ماشي انا، نقول لك الصح كي تعرفيني انا خاطيني ال politique، ولا ما امنتينيش هاي مريم، مريم قولي لها. انا والو اختي ما تدخلنيش في les affaires تاعكم. سبحان الله حبيت تدخلني بالسيف، حتى ندير على بالك. صح يا نوال، ها هو الوجه نتاعي كي راكي تسمعي كلام الناس وتزيدي تشيعيه. عمي عنتر هنا. اسماعيل شوف ترى الولد هذا واش يقول. شوف هذا النوار اللي طلبوا عمي عنتر. عمي عنتر صحيت يا وليدي، صحيت السلام. نورت يا عمي عنتر. تاعك عمي عنتر. هات هات ولا غير هاتني وحده. شوف حط لي والله يا سيدي الطفل هذا دخلت خلاص. كي انا نحقر في راجلي توفيق ونمشي فيه على باكات، انت الناس تيقولوا عند راجلك ما يخليكش تنفسي خلاص، ترقدي بطريحه وتنوضي بطريحه. الناس يقولوا مانيش انايا. على بالك فريدة عندي بزاف ما ضحكتش ضحكه هكذا من قلبي. عنتر يرقدني بطريحه وينوضني بطريحه، ياك هذه كاع غيره على خاطر شافوني انا وعنتر متفاهمين. يغيروا، قولي انايا بالك يغيروا مني وخليهم يهضروا عليا. عنتر ليك النوار هذا؟ لا ليها هي. ليها هي. اليوم عيد ميلاد زواجنا. ايوه ماذا بيا ندير لها مفاجأة. صح عندك الحق. عنتر ما تخاف منها. نقول لك يا توفيق. نقول لك حاجة. قرب ودنك. يا واللي خاف النجا. في الدار انا هي المعلمة، الراجل ما فيهش الامان خلاص. واذا دخل لك بالورد يا واحد النية كيما كي تقولي، عرفي بلي راهو عاملها كبيرة ويتخبى ورا الورد بالعمايل نتاعو. يا واحد النية عنتر. ايه عنتر. في الدنيا هذه تكوني او لا تكوني. صح سمعنا ولا تليفون. راهم يعيطوا. ما تنساش واش قلت لك. متهني خلاص متفاهمين. وي. اسمع راني نطول شوية. او تتعطل. معليش يا سيدي معليش ماشي. روح وجد الغدا كي العادة. ايه لا كي تجي تلقى الغدا خلاص خلاص. خلاص. وكي نجي نلقى كلشي واجد، فهمت؟ يعني في الخدمة دركو كيف تحب. خلاص خلاص قلت لك.